السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ورجعت لكم بعد غياب يعني دام اسبوع واحد او اكثر من اسبوع. يعني بهاي الايام والله قضيتها بصعوبة يعني تامة، ما اعرف شلون يعني قضيتها، يعني ما انزل فيديوهات، يعني شوية بس اشوفهم فيديوهات. الجهاز اعوفه انه يوم، استعمله يوم، يعني هيجي قضيتها. فان شاء الله بعد هذا الفيديو ارجع للقناة واظل انزل بعد فيديوهات يومية، يعني حسب اللي هو يعني يمتى ما اشوف اروح انا يعني فارغ انزلها. ونسيت اقول لكم شغلة، شكرا على اللي هم 72 مشترك. والله يعني فضل الله وفضلكم وصلنا 72 مشترك. يعني تقريبا انا لما عفت القناة هاي الاسبوع كانوا 30 مشترك وهسه 72 مشترك. فشكرا لكم واحد واحد، كل واحد ضغط زر like وكل واحد سوى اي شي يفيد القناة، يعني اي شي يفيدها ما يفيدها، dislike. طبعا انا لي هسه ما محصل ولا dislike ابد يعني. بس هو اللي تقوله، لا تنسون ال like والاشتراك والمفضلة.